قال عنه أرين روبن في كأس القارات: كأني أرى زين الدين زيدان في الملعب. شافي هرنانديز قال: أبو تريكة أفضل لاعب عربي شاهدته في حياتي. أما تيري هنري قال: أبو تريكة لديه مهارات فائقة أحب مشاهدته في الملعب. وفي عام 2008 جوزيه مورينيو شاف إن أبو تريكة هو البديل الأنسب لويسلي شنايدر في الإنتر. كلامنا النهاردة عن واحد من أعظم اللعيبة إن لم يكن الأعظم يعني في تاريخ الكرة المصرية، عن لاعب جمع ما بين المهارة والإبداع والحسم والشخصية والالتزام وكل حاجة. يكفي إن أنا أقول لك إن أبو تريكة انضم للنادي الأهلي في نص موسم 2003-2004. نادي الزمالك ما خدش بطولة الدوري إلا لما أبو تريكة اعتزل. وفي عام 2008 تعرض أبو تريكة لأكبر ظلم في تاريخ القارة السوداء لما أخذ مركز ثاني في جائزة أفضل لاعب إفريقي بشكل عام ورا لاعب أرسنال السابق إيمانويل أديبايور. وقتها أبو تريكة كان فايز بالدوري المصري والسوبر ودوري أبطال إفريقيا مع النادي الأهلي وكأس الأمم الإفريقية مع المنتخب المصري، وكمان جائزة أفضل لاعب إفريقي من الBBC اللي بياخدها محمد صلاح. في المقابل إيمانويل أديبايور ما حققش ولا بطولة وقتها مع أرسنال وأنهى الدوري في المركز الثالث. لو هنتكلم على عم الناس فاحنا مش محتاجين حلقة، احنا محتاجين فيلم وثائقي عن لاعب مستواه ثابت سواء مع ناديه او حتى مع المنتخب. بس خلينا نتكلم عن اعظم 5 مباريات في تاريخ ابو تريكة، واحدة منهم قال عنها هي اعظم مباراة في تاريخ، علشان بس نعرف الناس مدى تأثير اللاعب الفذ على المباريات وازاي ممكن يحسمها وازاي ممكن يجيب لك بطولات. قبل اي حاجة اتأكد انك عامل للصفحة لايك وشاهد اولا علشان كل حلقة تنزل يجي لك اشعار. في العادي لما باجي اتكلم عن بروفايل اي لاعب بقعد اقول لك ده مميزاته كذا وعيوبه كذا، بيلعب بدماغه برجليه الاثنين الكلام ده كله، لكن حقيقة ابو تريكة اكبر من ان واحد زي حالاتي يتكلم عنه. الغريب بقى ان في بعض الناس المريضة نفسيا بتقارنه ببعض اللعيبة اللي موجودة في الدوري المصري حاليا، ومن هنا قررنا اننا نتكلم عن قيمة ابو تريكة في تغيير مسار المباريات والبطولات والكؤوس. اول مباراة معانا هي مباراة النادي الاهلي والملعب المالي عام 2012 في اياب دور ال16 من دوري ابطال افريقيا، ولو تفتكر ساعتها كان دور المجموعات من دور ال8 مش من دور ال16 زي دلوقتي. النادي الاهلي كان خسر في مباراة الذهاب هناك في مالي 1-0 وكان مطالب بتسجيل هدفين علشان يوصل لدوري المجموعات. ولأن المصائب لا تأتي فرادى، النادي الأهلي دخل في هدف في الدقيقة 18 من الشوط الأول وأصبح مطالب بتسجيل 3 أهداف وإلا هيخرج من البطولة. ومن هنا يظهر قيمة اللاعب الفذ اللي يسجل 3 أهداف بكل الأشكال الممكنة. الأول من كرة ثابتة أيام ما كان الركلات الثابتة عندنا ركلات جزاء، والهدف الثاني جه من ركلة جزاء. أما بقى الهدف الثالث فكان تمركز ممتاز وتوقع رائع وشاطها من غير أي فزلكة، ما قالش يعني أخد اللاعب شمال في يمين 7 في 8 في 9 في حاجات كتيرة جدا، لا هو حط الكرة في المرمى. الثلاثية دي هي اللي خلت النادي الأهلي يكمل في البطولة وياخدها على حساب نادي الترجي في مباراة ملحمية في رادس 2012 علشان تكون بطولة الشهداء. تاني مباراة معانا هي مباراة النادي الأهلي وكلوب أمريكا المكسيكي في كأس العالم للأندية، واللي تألق فيها أبو تريكة وفي البطولة بشكل عام وكان مرشح لأفضل لاعب فيها. تريكة ساعتها تقدم للنادي الأهلي بهدف رائع من كرة ثابتة في شباك أوتشوا، ورغم تعادل كلوب أمريكا إلا إن أبو تريكة حسم البرونزية لصالح النادي الأهلي ب1-2 مع فلافيو. ثالث مباراة معانا وانت عارفها كويس جدا هي مباراة الأهلي والصفاقسي عام 2006. كل الناس وقتها قالت إن المباراة خلصت وإن الكاس في صفاقس، لدرجة إن لاعيبة الصفاقسي كانوا بيحتفلوا حتى من قبل ما المباراة تنتهي، لكن عشان هو أبو تريكة وعشان هو لاعب فذ مش زي